اللهم إنا نتوجه إليك بوجهك الكريم، ونتضرع إليك برحمتك الواسعة أن تفرج هم كل مهموم، وتنفس كربة كل مكروب، وتزيل غم كل مغموم، وتشفي سقيم كل مريض، وتعتق رقاب كل مأسور، وتفك أسر كل مظلوم. يا الله يا رحمن يا رحيم، بعزتك وجلالك أدرك برحمتك كل بائس، وأغث بفضلك كل مستغيث، واكشف بقدرتك كل بلية، وأذق كل مكروب حلاوة الفرج، وكل مهموم لذة اليسر، وكل مغموم بهجة الخلاص. اللهم إن الضعفاء من عبادك يتمسكون بحبل رجائك، والمكروبين يرفعون أيديهم بالدعاء إليك، فلا تخيب سعيهم ولا ترد دعاءهم، واكتب الفرج لهم من حيث لا يحتسبون. يا أرحم الراحمين، بحق أسمائك الحسنى وصفاتك العليا أنزل الرحمة والمعونة على كل من يقرأ هذا الدعاء، واجعله فرجا بعد شدة، ويسرا